اليوم رح نتعلم بعض الكلمات المتعلقة باللاحقة گر باللغة الكردية. واللاحقة گر بتفيد معنى المسك أو الغلق، لأنه المصدر هو گرتن، بيجي بمعنى المسك أو القبض أو الغلق أو الإغلاق. على سبيل المثال دست، دستگر اللي بيمسك الإيد، وبيجي بمعنى الخاطب أو الخطيب. دست، دستگر. ڕۆژی، ڕۆژیگر، ڕۆژیگر. وێنە، وێنەگر، وێنەگر. ڕێ، ڕێگر، ڕێگر. ماسی، ماسیگر، ماسیگر. طبعا هون حابب أوضح شغلة، الفرق بين ماسیگر وماسیڤان فرق دقيق. ماسیگر اللي هو اللي بيمسك السمك. الإنسان ممكن ليوم واحد بحياته يصير صياد سمك ويروح ليصيد سمك، فمنسميه خلال هاليوم فقط إنه الشخص الفلاني اليوم كان ماسیگر. ماسیگرێ me ئەحمەد بوو، ماسیگرێ me ئەحمەد بوو. لكن ماسیڤان هو المختص واللي صايرة مهارة بالنسبة له صيد السمك. على سبيل المثال navê destgirê te çi ye؟ Navê destgirê te çi ye؟ أو meha Remezanê rêjeya rojîgiran bilind dibe. Meha Remezanê rêjeya rojîgiran bilind dibe.